من ساعة قلت لهم للبنات روحوا على المطبخ وضبوه مشان اشتري لكم اواعي العيد. تعالوا شوف شو عم يعملوا يا بنات. مو على اساس تضبوا الكركبة اللي تسببتوها بالمطبخ؟ لا عم يرقصوا لي على اغاني الترند كمان. هيلين هيبي سيدرا شبكن؟ لك اطلعوا علي ولك انت وياها. طيب اعملوا كتروا، اعملوا كتروا، والله اليوم لحتى اعمل لكم شيء ما بتحبوه ابدا. هلا بتعرفوا شو رح اعمل. عادي عادي كملوا رقص، كفوا رقص، بس هلا عم يستناكم شيء ما بتحبوه ابدا. يلا عبد الله، اليوم عبد الله رح يربيكم من جديد انت وياها. قاعدين عم ترقصوا تاركين المطبخ مكركب، ما تحملوا لإلكم. عبد الله يلا حاج ابني، هات اعطيني اياها. وانا كمان اكلت قتله. خلص اليوم اكلتوا نصيبكم، وهلا قدامي على المطبخ وشوفوا شو عم يستناكم. يلا قوام، حتى اواعي عيد يمكن ما اشتري لكم. ايه يلا انت كمان، يلا روحوا روحوا بسرعة. أنا شو هاد؟ شايفين كيف من الصبح عاملين المطبخ؟ والله امبارح كنت منظفته ومرتبته، هدول كلهم صحون ووسخ انتو عاملينه. صعب. إذا ضبيتوا المطبخ ونظفتوه خليتوه يلمع لمع يمكن قلبي يرق عليكم واشتري لكم أواعي، ما بعرف، حسب بعطيكم ساعة نص ساعة بالكتير وبتجوا تعطوني خبر إذا نظفتوا ولا لا. يلا هلأ بالإذن منكم، باي. ماما خلصنا، ماما بسرعة تعالي. ايه ايه يلا جاية لنشوف. واو ما شاء الله صار يلمع لمع والله. Anne, bize bayram kıyafetleri al. Ne olur teyze. خلص هالمرة سامحتكم وبدي اشتري لكم اواعي بس من ارخص محل بالسوق. شو ماما لا. Anne niye ucuz kıyafetler Anne dediğin yerlerin kıyafetleri güzel değil. ما بعرف هاي المرة حابة اشتري لكم اواعي من غير محل وغير شوي، ما تزعلوا. والبنات سشورت لهم شعراتهم ما شاء الله وصاروا بياخذوا العقل. سيدرا لبست وخلصت، ضل هيلين تلبس وهيفي كمان لابسه. بدي اربط لهم شعرهم كمان مثل ما بدهم هن. فهمنا هيفي بدك يعني اربط لك شعرك هيك. راجعت لكم وهاي ولاد صار جاهز، هو اساسا كان جاهز، لبسته برجليه. وسيدرا وهيفي صاروا جاهزين. وين هيلين؟ هيلين انت كمان صرتي جاهزة ولا لا؟ وهاي عبد الله وليلي كمان كلهم بالمطبخ. عم ياكلوا كبسة. ان شاء الله عوافي على قلبكم. البنات فارطين جوع، كانوا حاطين الطنجرة ما شاء الله عليها كانت يعني بالنص تقريبا، خلصوها. يلا بسرعة كلوا، هيلين مو وقتك. يلا ماما بسرعة كلوا مشان نتجه على السوق ونشتري لكم أواعي. Bye. Anne evden her gün bu nemlendiriciyi giyiyor. والله هلا نحن نازلين ورح نشوفكم بالسوق ان شاء الله. عبد الله ولاد حطيتهم بالعرباية تبعهم وبدنا نتمشى بالسوق. سبحان الله على طول هيك جاهزين بيرفعوا ايديهم على الكاميرا او للكاميرا. وهذا السوق وهي اجواء العيد. هذا المحل كمان فيه كل انواع المعمول، في محلات كتير. تعالوا بنات بدنا نفوت على هذا المحل اول شي ونشوف لكم اواعي منه، ان شاء الله يعجبنا شي. Anne bana bunu al. Bu çok güzel. لا بنات هدوك الفساتين موديلهم قديم كتير، والله محتارين شو بدنا نشتري انا والبنات. هدول الفساتين بيلبسوه ولا هيلين ما بعرف، كأنه مو من جيلها. Buradaki kıyafetler hiç güzel değil. Anne bana pembe pembe getir, kırmızısı güzel değil. ماشي هلا بنزل لك اللون وردي. يلا هيلين على قياس. لا لا سيدرا مو على قياسك هاد. طلعي علي هيلين، والله انه حلو. ما بعرف انا عجبني، بس لازمه بنطلون. Anne niye yakası böyle? والله قلبي ما عجبوني هدول الاواعي لليليان ابدا. القميص ممكن، بس ابدا التحتاني تبعه مو حلو. هلا هذا القميص ممكن يكون حلو اذا طبقنا عليه غير بنطلون، اما مع هاد ابدا ما عجبني. Anne, ben bu İspanyol paçayı alacağım. Rengi mavi olan çok güzel. واخذنا لها بنطلون كمان لهيلين مشان القميص تبعها الوردي اللي عجبها. انتو شو رايكم اي موديل اكثر شي بيلبق له؟ حسينا اللون وهيك جينز ازرق اكثر شي لبق له. والحمد لله انه اشترينا لهيلين واشترينا لليليان، ضلت سيدرا وضلت هيفي. ابدا هدول ما حلوين للعيد. Anne, ay bu elbise çok güzel. Anne, rengi çok tatlı. ما كان في منه على قياسها لهيفي، رح نشوف لها هاد كتير كتير حبته هي. ما بعرف محتارين اي لون نشتري لها اياه. هي حابة ال orange، بس بالاول بدنا نخليها تلبس الاصفر لنشوف. فرجيني. Wow كتير حلو، بس كأنه فستانك تبع العرس اصفر، فخليه orange احسن شي. واخدنا لها صندل كمان لهيفي مشان الفستان تبعها. ولي على قلبي فرطت جوع. هلا البنات كانوا ما شاء الله عليهم مخلصين طنجرة كبسة، ورغم هيك جاعوا، بس أنا ما أكلت شي. لا لا طلعوا لفوق، هون ضيق كتير وما بيسعنا، نحن ما شاء الله كتار. شوفوا لي الجو تبع السوق من تحت، هون من شباك المطعم. الأجواء كتير حلوة وبتجنن. هون بعد ما اجت الشاورما اللي وصينا عليها، إن شاء الله عوافي على قلوب البنات. اشتهيتكن معي بهذا المشوار والله. هيفي هيفي هيفي، ليش واقفة هيك مثل الصنم؟ شكلهم وجعوها رجليها من كتر المشي بالسوق يا عمري. هلأ صار في عنا رحلة البحث عن ملابس لسيدرا، هي الوحيدة اللي ضلت. إن شاء الله ما تعذبنا لأنه سيدرا شوي ذوقها صعب. هلأ هذا المحل من برا كتير مبين كبير، لنشوف شو في جواته أواعي للولاد ممكن تعجبنا مشان سيدرا. هلأ سيدرا من النوع اللي بتحب الأواعي اللي بتكون مرتاحة فيهم، يعني على طول بدها بيجامات، بدها هيك أواعي تكون قطنية، ما بتحب البناطلين ولا بتحب الفساتين، فلهيك ذوقها والله إنه صعب. وعم تختار أواعي ما أنا مناسبة للعيد، فما بعرف طلعت من هذا المحل. لا لا سيدرا مو حلو والله العظيم، ما مناسب للعيد. اوف يا ربي، وطلعنا من المحل ما عجبها شي لسيدرا من هنيك، هي بتحب أواعي تكون مريحة، بس هدوك الأواعي مو مناسبين للعيد، فإن شاء الله نلاقي شي على ذوقها. وهدول هن صواني العيد مشان الضيافة، كتير حلوين وعجبوني، مصفوفين بالشوارع. هلا هون وين ما بتمشوا بتلاقوا منهم. مرقنا جنب محل ببيع اكسسوارات ونظارات وهيك شغلات مشان العيد. البنات كل وحدة اختارت نظارة مشان أواعيها. سيدرا الوحيدة اللي ما اختارت، قال لأنه لسه ما لقيت شو بدها تلبس. Anne, bu bileklik benim ile Sidra için çok güzel. Her birimiz bir tane elimize koyacağız. صار بدها زلغوطة، وأخيرا سيدرا اختارت شي والله إنه كتير كتير حلو. هلأ حسينا براحة نفسية بعد ما سيدرا اختارت شي مشان العيد، واجينا بدنا نشتري أنا والبنات من هاي البوظة اللي بتنباع بالشوارع. اكتبوا لي بالتعليقات انتو اذا مشيتوا بالشوارع بتشتروا بوظة ولا بتشتروا شغلات تانية بتنباع مثل الميديا التركية او عرانيس او والله ما بعرف. اكتبوا لي شو بتحبوا تاكلوا من الشوارع. سيدرا ماما قبل ما تروحي على البيت بدي اياكي تقيسي اواعيكي ليشوفون المتابعين عليكي. وهدول اواعي سيدرا لونهم كتير حلو، بس لانه صار ليل والغرفة عتمة جاي لونهم ما بعرف كيف. اذا لاحظتوا بالمحل لونهم كان الخضار تبعه لسه احلى. وهي نظاراتها كمان. فرجي المتابعين ال look الثاني شو اشتريتي. وهذا هو ال look الثاني تبع سيدرا، ما شاء الله عليه كمان كتير حلو. اكتبوا لي اي واحد حبيتوا اكثر على سيدرا، الاخضر ولا هدول؟ هذا القميص الاحمر مع البنطلون الاسود. وهلا سيدرا بدها تغير اواعيها مشان تروح على البيت، امها عم تستناها. تعالوا فرجيكم البلاكات اللي اشتروهم البنات، هدول لل best friend، بيجوا قطعتين كل وحده بتحط وحده بايديها. هيفي ماما لا تزعلي، أنا وياكي رح نشتري ونلبس أنا وياكي. يا عمري هيفي شوي تحسست لأنه البنات لبسوا نفس الشي. كتير كتير حلوين والله، أنا عجبوني. يلا سيدرا حبيبة قلبي، الله معك، وسلمي لي كتير على الماما، ماشي قلبي؟ تصبحي على ألف خير. هيفي wow حلو كتير عليك الفستان حبيبتي. عطينا لفة تانية. wow والنظارات كتير عجبوني. وشوفوا من ورا كيف فستانها. لفي لفي شوي، بدنا نشوف كيف من ورا. نزلي شوي فستانك لتحت. ايه هدول كانوا اواعيها لهيفي تبع العيد. وهلا خليها تصيح لهيلين. قومي صيحي لاختك، يلا انتي خلص دورك، خلي تجي اختك تفرجينا. هيلين بسرعة تعي، ما شاء الله عليكي بتجنني، تعي هيلين ارفعي البنطلون شوي. وهيك بعد ما رفعنا البنطلون لهيلين، ما عجبني كتير للأمانة، جاء عبالي إنه رجع لي إياه أو بدل لي إياه. اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات، نجيب لها قميص غير هاد لأنه أنا ما حبيته، ما بعرف بالدكان أو بالمحل كنت حاببته أكتر. البنطلون ما في عليه غبار بس ما حبيت القميص، ما بعرف. ليليانو تعالي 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 حبيبتي. هلا اواعيها لليليان كتير حلوين، جمال البنطلون مو مبين على فكرة بالكاميرا، انا استغربت. ما شاء الله تبارك الرحمن. حطي نظاراتك. يا عمري هدول نظارات هي كمان على ذوقها هي. وهذا ال look تبعها لليليان كمان. هدول اواعيها من ارخص محلات رحنا عليهم، والتوأم كمان. ابوسوا قلبي ان شاء الله. هدول جبت لهم اياهم للتوأم، والله ما تستغربوا انه جبت لهم قطعه قطعه للولاد. الولاد ما شاء الله يعني خزاينهم مليانه اواعي، فاضطريت اجيب لهم بس واحد واحد هالمره. يعني ما شاء الله في عندهم اواعي لسه بورقتهم وما لبسوهم. ولات وعبد الله رايحين جايين عاملين عرض ازياء اليوم، وعم يلف كمان مثل اخواته. لا عبد الله مو bye، لا لا ما خلص الفيديو لسه، هلا بدنا نشوف ال look الثاني تبع البنات. وهاي هيفي هدول اواعي جابت لي اياهم مرت اخي بعيد ميلادها. على فكره في فيديو عيد ميلاد هيفي كمان قريبا رح ينزل ان شاء الله. هدول ممكن تلبسهم تاني نهار بالعيد كمان، والله كتير حلوين وهيك يعني مريحين. وال look الثاني تبع هيلين صار جاهز، اذا متذكرين هاي هذا القميص اشترينا لها اياه بالحنه كانت رح تلبسه، فغيرت رايها ولبست ال orange. نزلي بلوزتك هيلين. ايه ماما، ايوه كمان كتير حلو وعجبني. بينلبس على هداك البنطلون ولا لا؟ اكتبوا لي بالتعليقات بالله. Bu mu yoksa diğeri mi? وهاي البلوزة لهيلين من زمان عندها، لسه مو لابستها، هاي أول مرة بتجربها قدام الكاميرا. للعيد مو هالقد مناسبة، بس هداك الزهري رح ارجع لي اياه او بدل لي اياه، ما حبيت. Anne, ben de o pembesini hiç beğenmedim. Değiştirelim. ايه هيلين، اليوم اذا نزلنا على السوق رح نبدل لك هداك الوردي، لاني ما حسيته لابق كتير عليكي والله، وانت يعني عودك انعم من هيك كان مطلعك خشنه. Tamam anne, bakacağız, hangisi güzelse onu alacağız. هيك بيكون خلص الفيديو، حطوا لنا like واشتركوا بالقناة، بحبكم كتير و bye.